معكم هنية اقتصادية. جبت لكم اليوم الوصفة تاع الكابويا ولا اليقطين البوتيرون، يعني يقولوا كاين يقولوا اليقطين، كاين يقول باللغة الفرنسية البوتيرون، وحنا في اللغة العامة تاعنا نقولوا الكابويا. الكابويا هذه راح نديروها معجون. في الكيفية تاع المعجون هذا واش عندنا، انا راني قطعته على زوج، انا قطعت هذا، شوفوا كيفاش قطعته. انا رايحه درت له هذا شويه تاع التشينا مسكرفجه باش يطلق لي بنها، وشوف كيفاش قطعته. نوري لكم الاله اللي قطعت بها دوك، نوريها لكم. هذا انا حنطيبو ونخليه هكا حبات، وهدايا انا اللي قطعته مربعات نخليه يطيب يجي ملحي، كابويا ملحيه، يعني تقدري ديريها تارتين، ديريها في بريوش، ولا ديريها في صابلي ولا. وهاد الكميه عندنا، كميه هذه تاع الكابويا، عندنا هاد الكميه تاع السكر، كيله تاع كابويا، كيله تاع السكر، هاي لك لهذا. وهدايا هاني درت له كيله تاع كابويا هذه مع كيله تاع السكر هذه. وعندي كل كيله ندير لها نص حبه تاع قارص. وعندي هذه نجمه الارض نديرها داخل تطلق لي البنه، هاي ليك. ونديرو قرصه تاع ملح. دوك نوريكم كيفاش نبداو نخدموا هذه طريقه تحضير هذا الكابوي، هذا المعجون تاع الكابويا. On va faire de la confiture de potiron. Pour cette confiture, qu'est-ce qu'on a? On a une mesure de potiron, une mesure de sucre, un demi-citron pour une mesure potiron. On va faire potiron coupé comme ça. Et cela, on va faire purée de potiron confiture. On a la potiron et on a une mesure de sucre et l'étoile d'anis. Pour cette mesure et pour ce mesure, voilà qu'est-ce qu'on a. On va préparer, on va commencer à préparer la confiture. نبداو بطريقه تحضير المعجون. نبداو فيه هدايا. هذا واش ندير له دوك، نديرو هنا انا راني درت له شويه تاع تشينا عصرتها، وشويه تشينا سكرفشتها باش تطلق لي بنا، ونزيد له الكميه تاع السكر هكذا. واش ندير له، نحكم نخلطو، نخلي هذاك السكر يدخل مع هذيك الكابويه تاعنا هكذا قبل ما نديرو فوق النار هكذايا. نخليه يطلق. هي لو كان ديريه ليله كامله ديريه في الثلاجه تخدميه وتخليه يبات، ولا ديريه صباح وتخليه العشيه حتى يطلق كاع هذاك الماء ديالو باش تبداي طيبيه. بصح حنا نقدروا يعني نديرو بهذه الطريقه، كي نديروه يطيب نغسلو غير الفرن ونخلوه يطيب في غردو هكذايا بهذه الطريقه. نجيب المرميطه ديالي هاي لي، نحكم ندير هذيك الخليط داخل المرميطه هذه. يعني كابويا راني درتها، الناس دومونداوها طلبوها لي، الاخوان تاوعي اللي راهم معايا على اليوتيوب طلبوها لي وراني لبيتهم الطلب تاعهم. هاي لك واش ندير لها، ندير لها نجمه الارض وحده هكذا، وندير لها قرصه تاع ملح هكا شويه برك هكذايا. نديرها فوق النار ونولي. هاي لك بعد ما درنا هذاك الكابويا اللي قلت لكم شفتكم شفتوني خلط السكر مع الكابويا، دوك ندورو الهديه اللي رانا درناها بهذا الشكل. واش نديرو، نحكموا انا وعندي هنايا عصير تاع البرتقال، جو تاع التشينا. هاد الجو تاع التشينا كنت درت التشينا بهذه الطريقه، راكم شفتوني ديجا من قبل درتها في طوماطيش. هاد التشينا في وقت التشينا عصرتها ودرتها في الكيسان هكذايا، وجمدتها في المجمد. كي نسحق نجبد هاني دوكا راني حندير المعجون باش يطلق لي بنه تاع التشينا، راني حندير له العصير تاع التشينا. هاوليك تحبوا تخبوا كي يكون وقت التشينا ديروا كيما اللي درت انا. واش نديروا من بعد، نحكموا هذيك الكيله تاع السكر نديروها كاع لداخل هذيك هكذا بهذه الطريقه، ماشي كيما طيبنا الاخر. دوك هذا نديروا هذا السكر تاعنا يذوب فوق النار هكذايا، نخلوه يذوب. نديروا له هذاك حبه تاع قارص، نص حبه تاع قارص، نص الاخر تاع المعجون هكذايا. نديروا له شويه تاع الملح ونديروه فوق النار. كي يبدا يغلي يبدا يعقد نرمولو كابويا تاعنا ولا اليقطين ولا البوتيرون، نديروهم فوق النار هاي ديك الكابويا تاعنا اللي درناها قطعناها هكذا دي تيدي. هاديه هاي بدات تغلي، قلت لكم انا رميت لها غير نجمه الارض والسكر. شوفوا الماء اللي تلقاتو
شوفوا كيفاش القتلمه ديالها. دوك هادي نخلوها طيب، كي طيب نوروها لكم هكذايا، نغطوها ونخلوها طيب، ومن بعد نورو لكم الاخرى كيفاش نديروها. انا مازال ما درتش ليها. وهنايا كيما قلت لكم هادي يعني هادي خلاص هذا هو المكون تاعها. والاخرى في عود ديري لها، ما عندكش كاس تاع تشينا ولا ديري كاس صغار وديري له زاز تاع القارص ولا اللي عندك عطر اللي عندك ديريه، ولا ديري غير نجمة الارض وشويه قرفه. هاي لك هذه هي الوصفه. نخلوها هذه طيب ومن بعد نوري لكم تاع هذه المقطعه كيفاش تطيب هذاك يعقد هذاك السكر نورمالها. نولي لكم هاي لك بعد ما عقدت العسيله. هذيك العسيله تاعنا درناها الماء، درنا كاس تاع عصير برتقال مع كيلو تاع السكر. هاي لك مع نص حبه تاع القارص. هاو شوفوها كيفاش عقدت. دوكا نرمو هذاك هذيك الكابويه تاعنا ولا اليقطين ولا البوتيرا هكذايا هكذا. وعندنا هذيك حبه تاع نجمة الارض نزيد نديرها لداخل ونخليه يطيب. هذه هي. الاخر تاني كراهو يطيب. دوكا كي يطيب نوريه لكم في طبق التقديم. المعجون تاعنا تاع الكابويه اللي درناه مع بعض، هذا اللي درتو مقطعه وليك شوفوا كيفاش جا. هايليك شوفوا كيفاش يطيب ما شاء الله. هاذيك شوفوا. وهذا هي اللي رحيناه. هاوليك اللي رحيناه. هاوليك هذا كيفاش ديروا كي يكون يطيب وكي تشوفوا قريب يطيب وقعدوا في طرافات، زيدوا عاونوه الشاي بالبسيطه باش يجي هكا مرحي. هاوليك باش يجي معبز. هو يعني كي تكون القرعه طريه وجديده ما يجيكش وحده يترحى وحده يطرى، وهي كما قالت القرعه ما عندهاش الروح بالخف الطيب. هذا هي المعجون تاعنا. هذه هي الوصفه تاعنا تاع اليوم. ديروا لنا اشتراك، ديروا لنا لايكات باش يوصلكم المزيد. معها هي اقتصاديه وفي نفس الوقت نقول لكم هديه. راني ما وريتلكمش من قبل باش قطعتها. انا قطعتها بهذه باش قطعت هذا الشكل. هذا الشكل اللي جاي هكا شغل خطوط. هاني نسيت ما قلت لكمش، قلت نوريها لكم باش تشوفوا. اللي عنده هاد يعني الاله يستعملها يقطع بها باش هكا يشكل يجي يعني كما قالت شوفي طبق هكا يجي ما شاء الله في الطابله. يعني شانو هما وديكور وبنه. وهذه هي الوصفه تاع اليوم. كما قلت لكم ديروا لنا اشتراك، ديروا لنا لايكات باش يوصلكم المزيد. مع هانيه اقتصاديه والسلام عليكم.